الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا فيها ثمره وما عملت أيديهم أفلا يشكرون. سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تخرج الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون. وآية لهم الليل نسلك منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم. والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم. الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر والليل سابق النهار وكلهم في فلك يسبحون. وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين. وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وأرجلكم لعلكم ترحمون. وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا فنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن آمنوا لله في ضلال مبين. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يبصرون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون. ونفخ في الصور فإذا هم إلى الأجداث إلى ربهم ينسلون. قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع الذين مقربون. فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون. إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم. وابتلوا أيها المجرمون ألم أعلمكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وتعبدوني هذا صراط مستقيم. ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون. هذه جهنم التي كنتم توعدون تسلونها بما كنتم تكفرون. فاليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون. ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون. ومن نعمره نكسه في الخلق فلا يعقلون. وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. أولم يروا أنا خلقناهم مما عملت أيدينا أنعاما فأخذناها مالكون وبدلناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون. واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند مقربون. فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون. أولم يرى الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحيي الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم. الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
بلفظهم لا إله إلا الله يستكبرون ويقولون إنا لذلك وإنا لشاعر مجنون بل جاء بالحق وصدق المرسلين إنكم لذائق عذاب أليم وما تجزون إلا ما كنتم تعملون إلا عباد الله المخلصين أولئك هم رزق معلوم وما كانوا يكرهون في جنات النعيم على سرر متقابلين يطاف عليهم بكأس من معين بيضاء للشاربين لا فيها غول ولا هم عنها ينزفون وعندهم قاصرات الطرفين كأنهم غير مطبوع فأقبل بعضهم على بعض يتساءلون قال قائل منهم إني كان لي قريب يقول أئنك لمن المصدقين أئذا متنا وكنا ترابا وعظاما أئنا لمدينون قال هل أنتم مطلعون فاطلع فرآه في سماء الجحيم قال تالله إن كدت لفي ولولا نعمة ربي لكنت من المقربين أفلا نحن بميتين إلا موتتنا الأولى وما نحن معذبين إن هذا هو الفوز العظيم إن هذا فليعمل العاملون فذلك خير مما شجرة الزقوم إنا جعلناها فتنة للظالمين إنها شجرة تخرج في أصل الجحيم طلعها كأنه رؤوس الشياطين فإنهم لا يأكلون منها فمالئون منها البطون ثم إنهم عليها لشرب حميم ثم إنهم فرعون إلى الجحيم إنهم ألقوا ما كانوا ضالين وهم على آثارهم يهرعون ولقد خلقناهم أكثر الأولين ولقد أرسلنا فيهم منذرين فانظر كيف كان عاقبة المنذرين إلا عباد الله المخلصين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ولقد نادانا نوح فنعم المجيبون ونجيناه وأهله من الكرب العظيم وجعلنا ذريته الباقين وتركنا عليه في الآخرين سلام على نوح في العالمين إنا كذلك نجزي المحسنين إنه من عبادنا المؤمنين ثم أغرقنا الآخرين وإن من شيعته إبراهيم إذ جاء ربه بقلب سليم إذ قال النبي لقومه ماذا تعبدون فإذ كان دون الله تشركون فما ظنكم برب العالمين فنظر نظرة في النجوم وقال إني سقيم فتولوا عنه مدبرين وراوا إلى آلهتهم وقال لا تأكلون ما لكم لا تنطقون وراى عليهم ضربا باليمين فأقبلوا إليه يزفون قال تعبدون ما تحملون والله خلقكم وما تعملون قالوا له بنيانا فألقوه بالجحيم فأرادوا به كيدا فجعلناه من الأسفلين وقال إني ذاهب إلى ربي سيهدين رب هب لي من الصالحين فبشرناه بغلام حليم فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين فلما أسلما وتله للجبين وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين إن هذا هو البلاء المبين وفديناه بذبح عظيم وتركنا عليه في الآخرين سلام على إبراهيم كذلك نجزي المحسنين إنه من عبادنا المؤمنين وبشرناه بإسحاق من الصالحين وباركنا عليه وعلى إسحاق
صراطا مستقيم وتركنا عليهما في الآخرين سلام على موسى وهارون إنا كذلك نجزي المحسنين إنهما من عبادنا المؤمنين وإنا إلياس من المرسلين إذ قال لقومه يا تتقون فتكون معه وتكون أحسن الظالمين الله خلق فما يكون الأولين فكذبوا فإنهم محضرون إلا عباد الله المخلصين وتركنا عليه في الآخرين سلام على إلياسين إنا كذلك نجزي المحسنين إنه من عبادنا المؤمنين وإن لوطا لمن المرسلين الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إذ نجيناه وأهله أجمعين إلا عجوزا في الغابرين ثم دمرنا الآخرين وإنكم لتمرون عليهم مصبحين وبالليل أفلا تعقلون وإن يونس لمن المرسلين إذ أبق من الفلك المشحون فساهم فكان من المدحضين فالتقمه الحوت وهو مليم فلولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون فنبذناه بالعراء وهو سقيم وأنبتنا عليه شجرة من يقطين وأرسلناه إلى 100 أو يزيدون فآمنوا فمتعناهم إلى حين فاستفتهم عن ربك فيكون لهم البنون أم خلقنا الملائكة إناثا وهم شاهدون ألا إنهم بمثلهم ما يقولون ولو الله إنهم لكاذبون أصطفى البنات على البنين ما لكم كيف تحكمون أفلا تذكرون أم لكم سلطان مبين فأتوا بكتابكم إن كنتم صادقين فجعلوا بينه وبين الجنة نصبا ولقد علمت الجنة إنهم محضرون سبحان الله عما يصفون إلا عباد الله المخلصين فإنكم ما تعبدون ما أنتم عليه بماكنين إلا من هو صال الجحيم وما منا إلا له مقام معلوم وإنا لنحن الصافون وإنا لنحن المسبحون وإن كانوا ليقولون لو أن عبادنا من ربنا الأولين لكنا عباد الله المخلصين فكفروا به فسوف يعلمون ولقد صدقت كلمتنا عبادنا المرسلين إنهم لهم المنصورون وإن جندنا لهم الغالبون فتول عنهم حتى حين وأغفرهم فسوف يغفرون أفبعذابنا يستعجلون فإذا نزل بساحتهم فساء صباح المنذرين فتول عنهم حتى حين وأغفر فسوف يغفرون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله الله أكبر
لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين صاد والقرآن بالذكر بل الذين كفروا بعزة وشقاق كما أهلكنا من قبلهم من قرن فنذوق الأسفل مناص وعجبوا أن جاءهم رجل منهم وقال الكافرون هذا ساحر كذاب فجعلنا إلينا واحدا إن هذا لشيء عجاب وانطلقنا منهم يشركوا على آلهتكم إن هذا لشيء يراد ما سمعنا بهذا في الملة النابعة إن هذا إلا رؤيا فهو عليهم ذكر من بيننا بل هم في شك من ذكري فلما يذوقوا عذاب فعيوضهم فضائل رحمة ربك العزيز الوهاب أم لهم ملك السماوات والأرض ما بينهما فلينظروا بالأسباب جند ما هنالك محسوب من الأحزاب كذبت قبلهم قوم وعاد وفرعون والأولاد وثمود وقوم لوط وأصحاب الأيكة أولئك الأحزاب إن إنا كذبوا فضحق عقاب وما نرجو هؤلاء إلا صيحة واحدة فلنا من الطلاق وقالوا ربنا عجلنا بالقنا قبل يوم الحساب فاصبر على ما يقولون واتبعنا لا مدد الأمين إنه أواب إنا صرفنا الجبال معه يسبحن بالعشي والإشراق والطير محشورة كل له أواب وشددنا ملكه وآتيناه حكمة فصلا الخطاب وهل أتاك نبأ الخصم إذ تصوروا المحراب إذ دخلوا على داود وفرعون قالوا لا تخف واصنع وخافا فلنا بغنا نحكم بيننا بالحق ولا تشرك بنا إلا سواء الصراط إن هذا أمين له تسع وتسع نعجة وإعادة واحدة وقال أحملها وعزني بالإقام قال لقد ظلمك بإثمان عبدك إلى بعادي وإن كثيرا من الخلطاء يبغي بعضهم على بعض إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وقليل ما هم وظن ذلك وأننا فتناه فاستغفر ربهم وضل راكعا وأناب الله أكبر الله أكبر وفضلنا له ذلك وأنهم عندنا لزلفى وحسن مآب يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله إن الذين يضلون عن سبيل الله لهم عذاب شديد بما نسوا يوم الحساب إن الذين يضلون عن سبيل الله لهم عذاب شديد بما نسوا يوم الحساب وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما باطلا ذلك ظن الذين كفروا فويل للذين كفروا من النار أم نجعل الذين آمنوا وعملوا الصالحات كالمفسدين في الأرض أم نجعل المتقين كالفجار كتاب أنزلناه إليهم مبارك ليدبروا آياته وليتذكروا الألباب وهدى لداود سليمان يعمل إنه أواب يفرغ عليه العشي الصافيات الزياد وقال إني أحببت الخير عابد ربي حتى تغار في الحجاب ردوها عليه ولقاسم بالصدق والأعناق ولقد فتنا سليمان وألقينا على كرسيه جسدا ثم أناب قال رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب فسخرنا له الريح تجري بأمره رخاء حيث صار والشياطين كل بناء وغواص وأغنياء قضية الأصوات هذا أخبارنا وإنه السر والحساب وإنه عندنا لكنا وحسن مآب واذكر عبدنا أيوب إذ نادى ربه أني مسني الشيطان بنصب وعذاب وارقب بإذنه هذا مقتسم بارد وشراب وهبنا له أهله ومثلهم معه رحمة منا وذكرى لأولي الألباب الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين
ولتعلمن نبأه بعد حين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق فاعبدناه مخلصا له الدين ألا لله الدين الخالص والذين كفروا من أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى إن الله يحكم بينهم فيما فيه يختلفون إن الله لا يهدي من هو كاذب كفار. لو أراد الله أن يغفر لنا مما يخلق ما يشاء سبحانه والله الواحد القهار. خلق السماوات والأرض بالحق يكبر الليل على النهار ويكبر النهار على الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى ألا هو العزيز الغفار. الله
الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أفمن شرح الله صدره للإسلام وهو على نور من ربه ومن يطع الله يحفظهم من ذكر الله أولئك في ضلال مبين. الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني فبشرت منه جنود الذين يخشون ربهم ثم تلين جنودهم وقلوبهم إلى ذكر الله ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد أفمن يتقي الذي يسوء عذاب يوم القيامة وقيل للظالمين ذوقوا ما كنتم تكسبون كذب الذين من قبلهم فأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون فأذاقهم الله خزي في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون. ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل لعلهم يتذكرون قرآنا عربيا غير ذي مثل لعلهم يتقون. ضرب الله مثلا رجلا فيه شركاء متشاكسون وربنا مثلا لرجل هل يستويان مثلا الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون. إنك ميت وإنهم ميتون ثم إنهم يوم القيامة عند ربهم تختصمون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.